المزمور 26. أنصفني يا رب فإني في الكمال سرت، وعلى الرب توكلت فلا أنثني. اصبر يا رب غوري واختبرني، محس بالنار كليتي وقلبي، فإن نصب عيني رحمتك وأسلك طريق حقك. أهل الباطل لم أجالس، والمرائين لم أساير، جماعة الأشرار أبغضت، وأهل السوء لم أجالس. بالطهارة أغسل يدي، وبمذبحك أطوف يا ربي، لأسمع صوت الحمد وأحدث بجميع عجائبك. أحببت يا رب جمال بيتك ومقام سكن مجدك. لا تجمع مع الخاطئين نفسي، ولا مع رجال الدماء حياتي، أولئك الذين بأيديهم فحشاء وملء يمينهم رشوة. أما أنا فالكمال أبتغي، فافتدني وارحمني. في الطريق المستقيم قامت رجلي، وفي الجماعة أبارك الرب.